سنة سعيدة. كنقول لكم يا رب إن شاء الله 2019 سنة الخير وسنة السلام وسنة الإنجازات وسنة الاحتفاءات بالنجاح إن شاء الله. إن شاء الله في السنة المقبلة دي 2019 أنها تكون سنة مليئة بالأفراح والمسرات والأخبار الطيبة. تحياتي لكم. سنة سعيدة على كل المغاربة في المكان والصحة والسلام وكل ما تمنى إن شاء الله. وكنتمنى سنة سعيدة لكل الجمهور اللي متابعيني عبر هذه القناة الرائعة وشكرا. السلام عليكم، سنة سعيدة ونتمنى أن العام يكون لكم الصحة والسلامة. نتمنى لكم سنة سعيدة والصحة والسلامة وباش ما تموتوا إن شاء الله. كل سنة وأنتم بألف خير، ندخل عليكم إن شاء الله بالصحة وبالسلامة وبكل ما تمنيتم إن شاء الله. متمنياتي بالنسبة للسنة 2019 أن تكون السينما موجودة ماشي إلا بالإنتاج ولكن كذلك بالقاعات. المغاربة أقول لهم سنة سعيدة عليكم وعلى الأمة العربية كلها وعلى الوطن العربي كله. سنة سعيدة باش ما تمنيتو الصحة والسلامة. 2019 كنتمناو المغاربة كاملين يدخل هاد السنة بالصحة والسلامة. السنة كنتمنى للجميع لي زارتيست ديال المغاربة ولي كوميديان وحتى الشعب المغربي كنتمناهم تدخل عليهم بالصحة والسلامة. سنة سعيدة.